السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده هنعمل مع بعضينا تفريز البطاطس. انتوا عارفين البطاطس الايام دي الموسم بتاعها في الشتاء، بالتالي هي رخيصة. انتوا عارفين لما بيدخل علينا برضك الصيف البطاطس بتغلى، بتبقى من 8 و12 جنيه. الايام دي انتوا عارفين ان هي رخيصة ب5 و6 جنيه. انا معايا هنا 4 كيلو بطاطس. يلا نبدأ بسم الله ونصلي ونسلم على رسول الله عليه افضل السلام. نقول معانا ايه؟ انا معايا 4 كيلو بطاطس، معايا هنا معلقتين ملح، معايا هنا نص كوبايه خل. نص كوبايه خل اللي هتحافظ لنا على البطاطس بتاعتنا. يلا نبدا بسم الله ونعمل مع بعضنا البطاطس. صوابع، والصوابع بتاعتنا تكون صوابع تخينه عشان لما نفرزها تستحمل التلج وهي احنا مفرزينها. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت كميه البطاطس بتاعتنا وقطعتها بالطريقه اللي حضراتكم شايفينها. شايفين صوابع عامله ازاي؟ لازم تكون بالحجم دوت عشان تستحمل تفريز. يلا نبدأ مع بعض. شوف هنفرز معلقتين الملح، نص كوبايه الخل عشان الخل حافظ لنا على البطاطس بتاعتنا ويدينا قرمشه. نضيف البطاطس بتاعتنا تدريج. انا هديها بس غلوه بسيطه جدا، هطلعها من الميه السخنه هحطها في ميه الساقعه، هعمل لها صدمه. البطاطس بتاعتنا من الميه السخنه هصفيها من الميه السخنه، هعمل لها صدمه في الميه الساقعه. هضيف بقت الكميه بتاعتنا. ورجعت لكم تاني بعد ما خلصت البطاطس، طلعتها من الميه الساقعه، نشفتها من الميه. هضربكم بفوطه مطبخ. انا الفوطه بتاعتي ديت بستعملها المطبخ، نشفها كويس من الميه. ودي برضك حضراتكم انا قطعتها حلقات. نعمل صينيه بطاطس بالفراخ او طلي. انا حضراتكم دلوقتي اضيف لها 3 معالق زيت. الزيت ده بنضيفه للبطاطس عشان البطاطس بتاعتنا لما نطلعها من الفريزر ما تبقاش متجمده ماسكه في بعضها. البطاطس بتاعتنا في اكياس الكميه اللي حضراتكم محتاجينها طبعا. ورجعت لكم تاني بعد ما عبيت البطاطس بتاعتنا في الاكياس. بطاطس تنفع السحور جاي باذن الله رمضان، تطلعي منها كيس تعملي في السحور جنب وجبه، جنب فول، جنب طعميه. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير، ولو لسه اول مره بتشوفوني اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد. واشوفكم في فيديو جديد باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله.